بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناتي. النهاردة هننفذ مع بعض شنطة الوردة الترند. أنا نفذت الجزء الأول وهننفذ الجزء الثاني مع بعض في الفيديو زي ما احنا شايفين كده. يلا بسم الله الرحمن الرحيم نبدأ. احنا محتاجين هنستخدم ايه معانا؟ نستخدم خيط مكرمية مصري، سمك 2 أو 3 ملي. بستخدم معاه إبرة مقاس 4. انت طبعا ممكن تستخدمي الخيط زي ما تحبي، والإبرة المناسبة للخيط اللي هتستخدميه. هنبدأ مع بعض بسم الله الرحمن الرحيم الدايرة السحرية. أول حاجة هجيب الخيط وهبتدي ارتفاع 3 سلاسل، 1 2 3. هعمل داخل الدايرة 11 عمود، يعني هعتبر سلسلة الارتفاع دي عمود. كده أنا عملت 2 3 4 5. هعمل 11 عمود أقفلهم ونرجع نشوف مع بعض. كده أنا عملت 11 عمود بما فيهم سلسلة. تعالوا مع بعض العمود رقم 12. هنقفل بمنزلقة في ارتفاع 3 سلاسل اللي احنا عملناهم. ادخل هنا كده في حلقتين وبقفل بمنزلقة، بلف الخيط برتفع كده 3 سلاسل، 1 2 3. بلف الخيط، هبتدي أعمل تزايد. كده أنا عندي 12 عمود بما فيهم السلسلة بعتبرها عمود. هبتدي أطلع فوق كل عمود 2 عمود، بحيث هيبقى عدد الأعمدة هنا بما فيهم السلسلة 24. هنبتدي نعمل تزايد. هندخل هنا كده، ندخل في الغرزة دي كده، نطلع كده. عملنا أول تزايد. ندخل في الغرزة اللي بعدها، ندخل بصوا كده في الغرزة التانية دي كده، ندخل هنا الغرزة الخلفية واللي بعدها اللي تحتها هنا كده كده. بسحب الخيط واطلع، وببتدي اطلع من حلقتين، بطلع. هعمل عمود تاني في نفس المكان، وهبتدي اطلع كده. بلف الخيط، بدخل في الحلقة اللي بعدها، بدخل في الحلقة الخلفية واللي تحتها كده، وهبتدي اعمل تزايد. ادخل في نفس الحلقة تاني واعمل عمود، وهكذا لآخر السطر. هنشوف مع بعض واحدة تانية. هندخل هنا كده في اللي تحتها، وابتدي اسحب الخيط وبطلع واعمل تزايد تاني بالشكل ده. هبتدي اشتغل لاخر الدايرة ونرجع نشوف مع بعض. كده اشتغلت 22 عمود. نشتغل مع بعض اخر 2 عمود اللي هو ايه 23. ادي 24 في نفس المكان. نعد شغلنا كويس كده تمام. بنقفل في ارتفاع 3 سلاسل اللي احنا اشتغلناهم هنا كده بغرزة منزلقة، وبقفل بدخل في الحلقتين. هبتدي ارتفع 3 سلاسل، 1 2 3. انا كده ده السطر رقم 3. في السطر رقم 3 ببتدي اعمل تزايد فردي
تزايد فردي، يعني التزايد بيكون في الغرزة التانية. يعني هبتدي بتزايد الأول، الغرزة اللي بعدها فردي. ادي عملنا كده أول تزايد. طبعا احنا بندخل في الغرزة في الحلقة الخلفية والحلقة اللي تحتها التانية فردي. هنلاقي عدد الأعمدة في الراوند ده طبعا هنا كان 24، هنلاقيها 36. احنا كل ما بنزيد 12 عمود. هنبتدي في الغرزة اللي بعدها، هتبتدي تزايد، اعمل 2 عمود. طبعا زي ما قلنا احنا بندخل في الحلقة الخلفية واللي تحتها. كده عملنا تزايد فردي تزايد، يبقى اللي جاي فردي، وبنشتغل كده لاخر الدايرة، وبنيجي نشيك على شغلنا في الاخر هنلاقي انه عندنا 36 عمود. نعمل واحدة تاني تزايد، كده بالشكل ده. انا هخلص وهنرجع نشوف مع بعض. انا كده عملت 35 عمود. تعالوا كده نعمل اخر عمود مع بعض. وبنقفل في ارتفاع السلسلة 3 غرزة، ندخل في الحلقتين، وبقفل بمنزلقة. قفلنا كده بمنزلقة. هبتدي ارتفع 3 سلاسل، 1 2 3. انا كده في الدور رقم 4، 1 2 3، وده الدور الرابع. هبتدي اعمل تزايد في اول غرزة. بدخل طبعا في الغرزة اللي انا قفلت بيها بمنزلقة، اللي بعدها كده اللي جنبها، وبسحب الخيط وابتدي اعمل اول تزايد. في السطر رقم 4 احنا بنعمل التزايد، يعني بنعمل تزايد 2 فردي تزايد. ادي تزايد، بنعمل 2 فردي، يعني التزايد بيكون في التالتة. ادي تزايد، ادي فردي، 1 فردي، 2 فردي، والتزايد بيكون في الغرزة رقم 3. وزي ما خلينا فاكرين احنا بندخل في الحلقة الخلفية واللي خلفها. كده رقم 3 هنا بنعمل ايه؟ تزايد. يبقى في السطر ده كل اللي انا هعمله فردي. ادي 1 2 فردي، انا بدأت السطر بالتزايد طبعا. وادي رقم 3 بعمل تزايد، وهكذا لآخر السطر بعمل تزايد. طبعا في السطر رقم 4 احنا بدأنا 12، يبقى السطر رقم 2 24. في السطر رقم 3 36. قلنا كل ما بنرتفع دور بنزود 12 غرزة، يبقى 36، يبقى اللي جاي هيبقى 48. لازم نعد الغرز بتاعتنا كويس، نشوف الأعمدة والعدد مظبوط، ونتأكد من شغلنا ان هو مظبوط. هشتغل كده 1 تزايد، 1 فردي، 2 فردي، وفي رقم 3 بعمل التزايد. بمشي السطر ده كده لآخره، هخلصه ونرجع نشوف مع بعض. انا كده اشتغلت 47 عمود. تعال كده نعمل اخر عمود مع بعض. ندخل في الغرزة دي واللي تحتها، بنشتغل العمود رقم 48. نقفل في ارتفاع 1 2 3. تالت سلسلة بندخل في الحلقتين، وبنسحب الخيط وبنعمل غرزة منزلقة. هنشتغل الدور الخامس. كل اللي هنعمله ان احنا هنرتفع 3 سلاسل،
هنبتدي مع بعض السطر رقم 5. هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، بلف الخيط وادخل في الغرزة اللي انا قفلت فيها بمنزلقة، بدخل في اللي بعدها، بسحب الخيط وبطلع من حلقتين وبطلع من التالتة. كده انا عملت اول تزايد. طبعا انا هنا في السطر رقم 5، ده السطر الخامس. في السطر الخامس بعمل 1 فردي، 2 فردي، 3 فردي. في الرابع بعمل التزايد. طبعا انا هنا بدأت بتزايد، فالغرزة اللي بعدها بعمل فردي، 1 فردي. الغرزة اللي بعدها 2 فردي. ادي الغرزة اللي بعدها 3 فردي. في الغرزة اللي بعدها، ده رقم 4، بعمل تزايد. تزايد يعني بعمل غرزتين في نفس المكان. طبعا ناخد بالنا ان احنا بندخل في الحلقة الخلفية واللي تحتها. انا كده هبتدي اعمل تزايد، بدخل في نفس المكان وبعمل عمود كمان. بلف الخيط وادخل في الغرزة اللي بعدها فردي، يعني بدخل في دي واللي تحتها. حابة اوضحها قوي كده، ادي في الحلقة الخلفية والحلقة اللي تحتها، هعدي كده بدخل في دول، بسحب الخيط وبطلع. احنا هنا المفروض نعمل ايه؟ احنا كده عملنا ادي 1 فردي، اللي بعدها فردي، ادي 2، ادي رقم 3 فردي، وفي رقم 4 بعمل تزايد. بعمل تزايد يعني بعمل 2 عمود في نفس المكان. وهكذا لآخر السطر انا بعمل كده، بعمل 1 فردي، 2 فردي، 3 فردي. وفي الغرزة رقم 4 هعمل تزايد. احنا في السطر رقم 5. كده في الغرزة الرابعة بعمل تزايد، يعني بعمل 2 عمود في نفس المكان. هخلص السطر كده وهنرجع نشوف مع بعض. انا كده عملت 59 عمود. في السطر رقم 5 لو هنعد الأعمدة هنلاقيهم 60 عمود. تعالوا كده نعمل مع بعض العمود رقم 60، آخر واحد. وبنقفل السطر بمنزلقة في ارتفاع 3 سلسلة، بندخل في الحلقتين وبنقفل بمنزلقة. كده عملنا 5 أسطر. أنا هعمل السطر رقم 6. بسم الله. نرتفع 3 سلاسل، نلف الخيط وبندخل الإبرة هنا الحلقة اللي أنا قفلت بيها على المنزلقة، وبندخل كده نسحب الخيط وابتدي أعمل أول تزايد في السطر رقم 6. في السطر رقم 6 كده احنا دايما بنبدأ بتزايد. دلوقتي هنعد 4 غرز فردي. في رقم 5 هعمل التزايد. يبقى هبتدي أعمل ادي أول 1 فردي. في السطر رقم 6 هنلاقي عدد الأعمدة 72. بعمل ادي 1 فردي، واللي بعده 2. في رقم 3 بعمل عمود. رقم 4 بعمل عمود. وفي رقم 5 بعمل تزايد.
كده هبتدي اعمل التزايد. طبعا احنا من اول الدايرة ماشيين بنفس النمط، ان احنا بندخل في الحلقتين، في الحلقة الخلفية واللي تحتها. ارجع افكركم تاني، بدخل في الحلقة الخلفية دي واللي تحتها اللي هي دي. تعالوا كده، انا كده عملت اول تزايد، ببتدي اعمل اهو كده، بدخل هنا كده في الحلقة الخلفية واللي تحتها اللي هي دي كده، بسحب الخيط وبطلع بكمل كده السطر. ده بالشكل ده، ان انا بعمل 4 فردي، وفي الخامس بعمل التزايد. ادي 2 فردي، ادي 3، ادي رقم 4، وفي رقم 5 هبتدي اعمل التزايد. احنا كده في السطر رقم 6، في الغرزة رقم 5 بعمل التزايد. وزي ما قلنا لو جينا عدينا الأعمدة هنلاقيها 72 عمود في آخر السطر بنفس النمط. كل اللي بعمله إن أنا بعمل فردي 1 2 3 4 فردي، وفي الغرزة رقم 5 بعمل تزايد. هخلص السطر ونرجع نقفل الدور مع بعض. تعالوا كده هنقفل الدور ده مع بعض. أنا كده عملت 71 عمود، هعمل العمود الأخير رقم 72، وفي ارتفاع 3 سلسلة بيدخل فيها، بطلع كده من حلقتين وبقفل بمنزلقة. حابة مساحة الشنطة تبقى قد كده، حاسة ان هي لو كبرت عن كده بصراحة تبقى تقيلة. انت حابة تكبري او تصغري عن كده براحتك. بس انا هكتفي بكده. السطر الاخير ده اللي انا هعمله كده السطر رقم 7. السطر ده انا هعمل ايه؟ هعمل في كل غرزة تقابلني عمود. تعالوا كده الاول هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وبلف الخيط وببتدي ادخل في كل عمود هيقابلني، بدخل بعمل بس عمود كده بنفس النمط. طبعا ان انا بدخل في الحلقة الخلفية والحلقة اللي تحتها كده، الخلفية واللي تحتها بس. ما بعملش اي تزايد في الدور ده، بحيث هو ده اللي هيديني الانحناء بتاع الشنطة او الكيرف اللي هو العرض الشنطة يعني السمك بتاعها. بس كده انا هخلص بنفس الشكل، ان انا بعمل في كل غرزة بتقابلني بدخل في الحلقة الخلفية والحلقة اللي تحتها وبعمل عمود، بكمل بالشكل ده لآخر السطر. هكمل ونرجع نشوف مع بعض. كده انا عملت 71 عمود. ده الكيرف اللي انا بقول لكم عليه، العرض او العرض بتاع الشنطة. نعمل كده آخر عمود مع بعض وبنقفل كده. عملنا العمود 72. طبعا ما عملناش اي تزايد في الدور ده، وبنقفل في ارتفاع 3 سلاسل في اخر ارتفاع، نقفل بغرزة منزلقة وبس كده. نقطع الخيط وبنكمل. تعالوا كده هنشوف هنعمل ايه مع بعض. تعالوا كده نبدأ نشتغل في الوردة. كل اللي انا هعمله ان انا هجيب الخيط كده وهدخله تحت، اسحبه كده تحت، وهبتدي اثبته تحت بقى داخل الغرز دي. هبتدي اثبته، وبعدين في التشطيب هكمل هثبته اكتر. بدخل هنا في الحلقة دي كده، خلينا نتني الشنطة كده عشان نستريح، وببتدي ارتفع 3 سلاسل. ادي 1، هرتفع 3 سلاسل. ادي نمسكها كده، ادي 2 3، هلف الخيط وهدخل هعمل 2 عمود في نفس المكان. يبقى كده يبقى عندي بما فيهم السلسلة يبقوا 3. اعمل 2 عمود تاني، يعني ايه؟ ادي عمود، ادي عمود كده،
إجمالي بالسلسلة يبقوا 3. بلف الخيط وبدخل في الحلقة اللي بعدها، بشتغل في الحلقات دي كده، وهبتدي أشتغل 3 عمود في نفس المكان كده. اشتغلت 3 عمود في نفس المكان كده. عندي 3 في مكان، ودي 3 في المكان التاني. تعالوا كده ايه، نبتدي نرتفع 3 سلاسل، 1 2 3. هلف الشغل كده وهبتدي ادخل، هعمل تزايد، يعني هعمل فوق كل عمود 2 عمود. عدد الأعمدة كان معانا 6، في الدور ده هيبقوا 12. دي 1. بدخل هنا في الحلقتين، بلف الخيط كده، بدخل تحت الحلقتين كده، يبقى الحلقتين على الإبرة اهو. بسحب الخيط وبطلع بعمل العمود بتاعنا العادي كده. عملنا أول تزايد. دي ندخل هنا تحت الحلقتين ونعمل 2 عمود في نفس المكان. 2 بدخل في اللي بعدها، الحلقة اللي بعدها، وبدخل واعمل 2 عمود في نفس المكان، وبعد الأعمدة بتاعتي وبتأكد ان شغلي منسيتش عمود او زودت عمود. يبقى فوق كل عمود بشتغل تزايد، بشتغل 2 عمود، وادخل هنا واشتغل 2 عمود، 2 عمود في نفس المكان. ما بنساش هنا في ارتفاع السلسلة في الغرزة رقم 3 بشتغل 2 عمود. هنعد كده، لف كده وبدخل في الحلقتين بتوع السلسلة دي، ناخد بالنا ما ننساهاش. بدخل في الحلقتين كده وبعمل 2 عمود في نفس المكان. خلصنا كده. هعد كده الحلقات بتاعتي دي كده. هعد 4 وفي ال5 هقفل. ادي 1 2 3 4. في رقم 5 هنا كده هقفل بمنزلقة، يبقى انا بعديت 1 2 3 4، وفي رقم 5 هقفل بمنزلقة. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هشتغل فوق الحلقات دي كده غرزة حشو عكسية. تعالوا نشوفها مع بعض كده. بشد الإبرة شوية، بدخل هنا كده وبسحب الخيط، عندي كده حلقتين على الإبرة، بسحب الخيط وبطلع من الحلقتين. بدخل في الحلقة اللي بعدها، بدخل في الحلقتين كده واسحب الخيط، عندي حلقتين وبطلع منهم غرزة حشو عادية بس بالعكسية. بسحب الخيط وبطلع منهم. بكمل كده فوق كل الأعمدة اللي عندي غرزة حشو عكسية.
هخلصها وارجع لكم. كده انا خلصت غرز الحشو العكسية اللي عندي. كل اللي انا هعمله دلوقتي ان انا هعد 4 حلقات واقفل في الغرزة الخامسة. ادي 1 2 3 4، في الخامسة هنا بقفل بمنزلقة. قفلت كده بمنزلقة. ده كده عملنا اول بتلة في الوردة بتاعتنا. هبتدي ارتفع 3 سلاسل. عجبتني كده عشان ايه بيسهل علينا الشغل اكتر. ادي 1 2 3، وببتدي اشتغل 2 عمود تاني جنب السلسلة، بحيث بيبقى اجمالي العدد كله 3 في نفس الغرزة. ادي كده 3. بدخل في الحلقة اللي بعدها وبشتغل 3 عمود. كده 1 2 3. كده انا عملت 3 6، يعني 3 عمود و3 عمود، 3 عمود في حلقة و3 عمود في الحلقة التانية. برتفع 3 سلاسل وهبتدي الف الشغل كده، وهبتدي اشتغل تزايد فوق كل عمود 2 عمود. ادي كده السلسلة بمسافة عمود، وبعمل عمود تاني، فكده عندي 2 عمود، يعني اجمالي هنا كان 6، يبقى الراوند ده او اللي هيبقى 12. دي 2، وبدخل في الحلقتين زي ما قلنا. ببتدي ادخل فوق كل عمود واشتغل 2 عمود بلفة. بعد الشغل بتاعي كويس واتاكد ان هما في الاخر انهم 12 عمود. ما بنساش اخر سلسلة بعمل في ارتفاع اخر سلسلة 2 عمود، عشان يبقى اجمالي الاعمدة عندي في الدور ده 12 عمود. بدخل هنا في حلقتين ارتفاع السلسلة، بدخل في نفس الحلقة واعمل عمود تاني. كده لو جينا نعد الأعمدة هنلاقيهم 12. تمام كده. هعمل ايه عند اول حلقة احنا بدأنا في البتلة الاولى هنا كده، هنا، وهبتدي اقفل بمنزلقة في الغرزة دي كده. هقفل بمنزلقة بداية البتلة الاولى. قفلنا بمنزلقة، اسحب الخيط شوية كده، وهبتدي اشتغل فوق كل الغرز دي كده غرزة حشو عكسية. تعالوا كده نشوف مع بعض. بدخل كده تحت الحلقتين وبسحب الخيط كده، عندي حلقتين على الإبرة اهو، بسحب وبطلع منهم غرزة حشو عادية بس عكسية. بسحب الخيط كده وبطلع وبمشي فوق كل الأعمدة. اللي هو الدور ده عندي 12، يبقى هعمل 12 غرزة حشو عكسية على نفس النمط ده كده.
بكمل لاخر الاعمدة دي كده وبرجع لكم. خلصت كده انا غرزة الحشو العكسية. دلوقتي هنقفل بمنزلقة هنا عند بداية الغرز البتلة او نهايتها هنا تحت الحلقات دي كده، بقفل بمنزلقة، بدخل هنا كده واقفل. خلينا اوضحها تاني كده. ادي البتلة اهو، انا بقى هقفل هنا اللي انا اشتغلت فيها 3 اعمدة هنا كده، وبقفل بمنزلقة كده. اتكونت عندنا في الراوند الاول ادي اول بتلتين من الوردة. كل اللي انا هعمله ان انا هعمل سلسلتين، ادي سلسلة 2، وهبتدي ادخل هنا في الحلقة اللي قصادي دي كده، وهبتدي اقفل بمنزلقة. هرتفع 3 سلاسل، 2 3، وهبتدي اعمل 2 عمود جنب السلاسل دي في نفس المكان. هبتدي اشتغل 2 عمود، وهدخل في الحلقة اللي بعدها واشتغل طبعا 2 عمود هنا بما فيهم السلسلة يبقوا 3، فهنا هشتغل برضو 3 أعمدة. 2 ادي 2 3 كده. في الحلقة اللي بعدها الحلقة رقم 3 كده هشتغل برضو 3 عمود، هيبقى إجمالي عدد الأعمدة عندي 9. 3 عمود في نفس المكان كده. 2 واشتغل العمود رقم 3 كده. عندي 9 أعمدة في الدور 2 ده كده. اشتغلنا 9 أعمدة. كل اللي أنا هعمله دلوقتي إن أنا هرتفع 3 سلاسل، 1 2 3، وبلف الشغل، وهبتدي أعمل تزايد يعني فوق كل عمود 2 عمود، وهيبقى إجمالي عدد الأعمدة هنا 18 عمود. هخلص وارجع نشوف مع بعض. كده انا خلصت الدور ده. طبعا اجمالي عدد الاعمده هنا 18 عمود. كل اللي انا هعمله ان انا هعد 6 حلقات. في الغرزه رقم 6 انا هقفل بمنزلقه 1 2 3 4 5 6. الحلقه السادسه دي كده هنقفل بمنزلقه، وهبتدي اشتغل غرز حشو عكسيه فوق كل الاعمده اللي عندي دي كده، وهبتدي اشتغل غرز حشو عكسيه. بدخل بالإبرة كده تحت الحلقتين وبشتغل الغرز الحشو العكسية.
أنا هاخلّص كده لآخر السطر ده بنفس النمط، إن أنا باعمل غرز حشو عكسية فوق كل عمود، وهارجع نشوف مع بعض. كده أنا خلّصت غرز الحشو، هاعد 6 حلقات، في الحلقة رقم 6 هاقفل بمنزلقة 1، 2، 3، 4، 5، رقم 6 كده هاقفل بمنزلقة، وهابتدي كده أنا عملت تاني بتلة أو أول بتلة في الدور التاني، وهابتدي أرتفع 3 سلاسل، وهاعمل 2 عمود في نفس المكان. كده السلسلة و2 عمود يعني 3. في الحلقة اللي بعدها هاشتغل 3 أعمدة، 1، 2، 3. كده إحنا اشتغلنا في أول حلقة 3 بما فيهم السلسلة، وتاني حلقة 3، وهاشتغل في الحلقة اللي بعدها 3 أعمدة برضو في نفس الحلقة وفي نفس المكان. ادي 3. كده عملنا 9 أعمدة، هرتفع 3 سلاسل، وهلف الشغل وهبتدي أعمل تزايد فوق كل عمود 2 عمود. وبعد طبعا الأعمدة عشان أتأكد إن أنا مش مزودة عمود ولا منقصة عمود، شغل مظبوط. الدور ده هيبقى عندي 18 عمود بعد التزايد. كده أنا خلصت التزايد، هبتدي أقفل هنا اهو تحت الحلقة، هنا أنا اشتغلت تحتها في البتلة الأولى، بداية الحلقة البتلة الأولى بقفل بمنزلقة، وهبتدي أشد الخيط شوية كده، وهبتدي أدخل تحت كل حلقتين هنا فوق، يعني فوق كل عمود هبتدي أشتغل غرز حشو عكسية. بدخل كده تحت الحلقتين وهبتدي أشتغل غرز حشو عكسية، أخلص وأرجع لكم. أنا كده خلصت غرز الحشو العكسية، هبتدي أقفل بغرزة منزلقة في الحلقة رقم 6. دي 1، 2، 1، 2، 3، 4، 5. في الحلقة رقم 6 هبتدي أقفل بمنزلقة هنا كده اهو. كده أنا عملت تاني بتلة معايا، ده شكلها كده. هبتدي أرتفع 3 سلاسل، بتنيها كده بتسهل عليا الشغل أكتر. وهبتدي أعمل 2 عمود في نفس المكان، يبقى هيبقوا 3 كده بالسلسلة.
وهدخل في الحلقة اللي بعدها وابتدي اشتغل 3 عمود في نفس المكان. وفي الحلقة اللي بعدها هشتغل 3 عمود في نفس المكان. كده 2 ادي 3. كده اشتغلت 3 عمود في نفس المكان. هرتفع 3 سلسلة وهلف الشغل وهبتدي اعمل تزايد فوق كل عمود. هعمل 2 عمود. اجمالي عدد الاعمدة في الدور ده هيبقوا 18 عمود. هخلص وارجع نشوف مع بعض. انا كده خلصت. عدد الاعمدة عندي 18 عمود. بقفل تحت هنا بغرزة منزلقة تحت الحلقة دي كده اللي انا اشتغلت فيها في البتلة دي. بقفل بمنزلقة، شد الخيط شوية كده وهبتدي اشتغل غرز حشو عكسية فوق كل غرزة. فوق كل عمود بشتغل غرزة حشو عكسية. هبتدي اشتغل غرز حشو عكسية فوق كل عمود. بشتغل غرزة حشو عكسية لحد ما بخلص 18 عمود. ادخل كده اخلص السطر ده ونرجع نشوف مع بعض. انا كده خلصت غرز الحشو العكسية. هبتدي كده هنا كده. هبتدي هنا كده ايه، هقفل عند الغرزة دي كده تحت البتلة بغرزة منزلقة. كده انا خلصت السطر التاني ده. قفلنا كده بمنزلقة. هبتدي ارتفع 2 سلسلة عشان هبتدي ادخل على السطر رقم 3 وفي الحلقة اللي قدامي دي كده وبقفل بمنزلقة. برتفع 3 سلاسل وهشتغل 2 عمود في نفس المكان كده. يبقى كده اجمالي بالسلسلة يبقوا 3. وفي الغرزة اللي بعدها هشتغل 3 عمود في نفس المكان في نفس الحلقة يعني. وهشتغل عمود تاني او عمود تالت كده. وفي الحلقة اللي بعدها هشتغل 3 عمود. يبقى اجمالي عدد الاعمدة كده 9. اشتغل 3 عمود في نفس الحلقة 3. انا كده عملت 9 اعمدة. تعالوا بس اوريكم شكلها كده. كده بعد ما عملنا السطر تاني هنكمل كده ايه السطر. احنا شغالين في سطر 3. برتفع 3 سلاسل وبلف الشغل وهبتدي اعمل تزايد فوق كل عمود 2 عمود. يبقى اجمالي عدد الاعمدة 18. هكمل وهنرجع نشوف مع بعض.
أنا كده خلصت 18 عمود. هبتدي أقفل في هعد الحلقات، أدي 1 2 3 4 5 6. في الحلقة رقم 6 هبتدي أقفل بمنزلقة، وهرجع على الأعمدة دي كده بغرز حشو عكسية. تحت الحلقتين بدخل وهبتدي أعمل غرز حشو عكسية. بدخل هنا كده وببتدي أعمل غرز حشو عكسية. وبكمل على نفس النمط لآخر الأعمدة دي كده. فوق كل عمود بشتغل غرزة حشو عكسية. كمل لآخر السطر ده وهرجع لكم. أنا كده خلصت غرز الحشو. هبتدي أعد 6 حلقات وهقفل في الحلقة رقم 6 1 2 3 4 5 6، وأقفل في الحلقة رقم 6 كده بمنزلقة. وهبتدي أرتفع 3 سلاسل وهشتغل 2 عمود في نفس الحلقة. وفي الحلقة اللي بعدها هشتغل 3 عمود في نفس الحلقة. كده 2، ادي 3. هبتدي اشتغل في الحلقة اللي بعدها 3 عمود في نفس المكان. ادي 2، ادي 3. هرتفع 3 سلاسل وهلف الشغل وهبتدي اعمل تزايد فوق كل عمود 2 عمود. اجمالي عدد الاعمدة هيبقى 18 عمود. دايما بنعد الاعمدة بتاعتنا ونتأكد ان شغلنا مظبوط مش زايد ولا ناقص. ادي كده. هخلص وهنرجع نشوف مع بعض. انا كده خلصت 18 عمود. ببتدي تحت البتلة هنا عند اول غرزة اشتغلتها وهقفل بمنزلقة. وابتدي ارجع غرز حشو عكسية زي ما بنعملها كل مرة. فوق كل عمود بعمل غرزة حشو عكسية. بدخل كده تحت الحلقتين واسحب الخيط، بيبقوا عندي حلقتين على الإبرة، وببتدي أطلع من الحلقتين كمل لآخر السطر وارجع له. أنا كده خلصت غرز الحشو العكسية. كده هنعد 6 حلقات وهنقفل في الغرزة رقم 6 5 6، وبقفل بمنزلقة وببتدي ارتفع 3 سلاسل 2 3، وهعمل 2 عمود في نفس المكان. وبدخل في الحلقة اللي بعدها واعمل 3 عمود
في نفس الحلقة. كده 3، وفي الحلقة رقم 3 كده هعمل برضو 3 عمود في نفس المكان. كده عملنا 9 أعمدة في 3 حلقات. أنا هرتفع 3 سلاسل وهلف الشغل وهبتدي أعمل تزايد فوق كل عمود 2 عمود. بدخل كده تحت الحلقتين وهبتدي أعمل 2 عمود في نفس المكان. عدد الأعمدة يبقى عندي 18. هخلص ونرجع نشوف مع بعض. أنا كده خلصت 18 عمود. هبتدي أقفل هنا كده، هقفل هنا بغرزة منزلقة تحت أول بتلة بداية الشغل. قفلت كده بمنزلقة. هبتدي أشتغل غرز حشو عكسية فوق كل الأعمدة دي. هنخلص وارجع لكم. كده أنا خلصت غرز الحشو العكسية. هبتدي أعد 6 حلقات، 1 2 3 4 5. في الحلقة رقم 6 بنقفل بمنزلقة. هكمل على نفس النمط ان انا اشتغل 3 ارتفاع 3 سلسلة في المكان اللي انا قفلت فيه بمنزلقة، وابتدي اشتغل 2 عمود وادخل في الحلقة اللي بعدها اشتغل 3 عمود في نفس الحلقة. وهبتدي ادخل في الحلقة اللي بعدها واشتغل 3 عمود في نفس المكان. هرتفع 3 سلاسل وهلف الشغل وهبتدي اعمل تزايد فوق كل عمود 2 عمود. اخلص وارجع. انا كده خلصت 18 عمود. هقفل هنا كده، هقفل تحت البتلة دي كده بمنزلقة، وهبتدي اشتغل فوقها غرز حشو عكسية. هخلص وارجع نشوف مع بعض. انا كده خلصت. بعد 6 حلقات، 1 2 3 4 5 6، وبقفل في الغرزة رقم 6. هرتفع 2 سلسلة وهدخل في الحلقة اللي قصادها واقفل بمنزلقة، وهبتدي اكرر نفس النمط اللي احنا اشتغلناه. 3 سلسلة 2 عمود. احنا كده في السطر رقم 4. هشتغل عمود تاني كده، ده العمود رقم 3. هشتغل بنفس النمط اللي انا اشتغلته. هخلص السطر ده كله كده وارجع نشوف مع بعض. السطر رقم 4 هو بالنسبة لي بقى اخر سطر في الشنطة. هخلص بنفس النمط اللي احنا اشتغلنا بيه وهنرجع نشوف مع بعض. تعالوا كده نشوف لو الخيط خلص معانا كده هنعمل ايه. طبعا اي توصيلات ما بنوصلهاش في البتلة او في جسم الشنطة من فوق، كل التوصيلات بتبقى من تحت هنا كده. طبعا احنا كده كده هنعمل بطانة في الاخر، فالخيوط دي بنخبيها كده وسط بورس، ولو في حاجة زيادة بنقصها. وطبعا خيط المكرمية المصري طرف ولازم بنلسعه كده بالنار او الولاعة او ما شابه.
هنا هنعمل ايه بقى عشان نوصل الخيط. انا بجيب الطرف ده بخبيه كده داخل البتلات، بخبي الطرف ده كده، بدخل بيه كده داخل البتلات دي. طبعا هنا ممكن نثبت بدبوس او اي حاجة الطرف بتاعه هنا كده، بفضل ادخله كده داخل الغرز كده. بعد كده باجي من تحت هنا كده وبسحب الخيط كده هنا، واسحب الخيط بنزله تحت. بس كده ده طرف الخيط اللي خلص معايا. طيب هجيب الطرف الجديد بقى، طرف الخيط اللي انا هشتغل بيه، وهدخل وسط الغرز كده. انا محتاج ان انا ابدا بيه من هنا، هاخد الطرف قد كده مثلا، وهبتدي ادخل بيه داخل الغرز. بصوا كده داخل الغرز كده، وابتدي ادخل داخل الغرز هنا كده مثلا، لغاية ما بوصل بيه تحت. وباجي اجيب الابرة كده من تحت، وباخد الخيط بتاعنا كده، وبكده انا اخدت الطرف، ادي طرف الخيط الجديد مع الطرف الخلصان، وببتدي كده اعقده وهخبيه داخل الغرز. وكده زي ما قلت لكم انا كده هعمل بطانه، فطبعا بقص الزيادات دي وبخبي الخيوط الزياده دي كلها داخل الغرز. لكن على البتلات نفسها مفيش اي توصيله للخيط، وبكمل شغل عادي جدا. زي ما احنا شايفين كده انا كده خلصت الوردتين او النصين بتوع الشنطه. زي ما احنا شايفين كده قبل ما بقفل الشنطة، طبعا انا هنا في الوردة دي كده في الدايرة مش قافلة، مش قطع الخيط عشان هبتدي اقفل الشنطة بيه. قبل ما بقفل الشنطة باخد زي ما احنا شايفين كده انا ظبطت كل الخيوط من جوه. بجيب منظورة القياس، وببتدي اشوف قطر الشنطة كده كده تقريبا يعني حوالي 23 سنتي، عشان اعمل دايرة او البطانة. طبعا بعمل قطر البطانة، بجيب دايرتين اهو. دي احنا ممكن نعمل بطانة ستان او سالية، انا بالنسبة لي دي اسمها سالية كده، اخف شوية من الستان. دي قطرها كده ايه، بزود حوالي سنتي او 2 سنتي عشان الخياطة. وبجيب برضو قطعة من البطانة، وعشان هعمل لها ايه جيب، هخيط الحاجات دي وارجع نشوف مع بعض. وطبعا انا جايبه سوستة مقابلة للون عشان نعمل البطانة. كل اللي احنا هنعمله دلوقتي ان احنا ناخد الحاجات دي كده على جنب. كل اللي هنعمله ان احنا هنجيب الشنطة كده، نجيب طرف الخيط اللي انا لسه مقفلتش اهو، طرف الخيط بجيب الناحية التانية، وبدخل في الغرزتين كده. يبقى هدخل هنا كده، وفي
الغرزتين اللي قصادهم وهبتدي اعمل منزلقة. هبتدي اقفل الشنطة كده بالشكل ده، ان انا هدخل هنا في الغرزتين اللي قصادهم وهبتدي اقفل بمنزلقة لحد ما بوصل للمسافة اللي انا عايزاها. يعني فتحة الشنطة عايزاها قد ايه على حسب راحتك يعني كده. وابتدي اقفل بغرز منزلقة. بدخل هنا كده في الحلقتين، تحت الحلقتين كده، وابتدي اقفل بمنزلقة. حلقتين والحلقتين اللي قصادهم وبقفل. هكمل كده لحد ما بوصل لمساحة الشنطة، يعني حابة اقفل قد ايه، وهرجع نشوف مع بعض. انا كده خلصت الشنطة، قفلتها كده لحد هنا. انا عايزة الفتحة تبقى قد كده، وطبعا سبت شوية من الخيط عشان هبتدي اقفل الحلقتين بتوع الدراع، دراع الشنطة. طبعا انت هتخلي ايد الشنطة بالطول اللي زي ما تحبي. تعالوا كده بس هنشوف هنعمل ايد الشنطة ازاي. اول حاجة كل اللي انا هعمله هجيب الخيط، نركن دي كده شوية على جنب، اجيب الخيط كده، بجيب الحلقة وببتدي اشتغل جواها كده. هجيب كده، خلي طرف الخيط كده عشان هشتغل فوقه. هقفل كده بس اول حلقة كده، هبتدي اشتغل 3 غرز حشو. ادي اول غرزة، ادي 2 3. انا كده اشتغلت 3 غرز حشو. هبتدي ارتفع 3 سلاسل، 1 2 3، لف الشغل وهبتدي اعمل 3 اعمدة. 1 2 ادي 3. ادخل كده في اول غرزة، كده عملت 3 اعمدة، برتفع 3 سلاسل، بلف الشغل وببتدي ادي عمود. 1 2 ادي 3، وبكمل على نفس النمط ده لحد ما بوصل للطول ايد الشنطة بالطول اللي انا محتاجاه. هخلص وارجع نشوف مع بعض. انا كده وصلت لطول دراع الشنطة اللي انا محتاجاه. تعالوا كده نشوف هنقفل ازاي مع بعض. طبعا طرف الخيط كده اللي انا كنت سايباه هنحطه كده في ابرة التنظيف، وهنبتدي نقفل ايد الشنطة. هنجيب كده، هنجيب الحلقة كده، طبعا ده هنبقى هندخله في الاخر. هنجيب الحلقة كده وهنبتدي ندخل كده بالخيط ونطلع الناحية التانية. وهكذا يعني هنبقى نبتدي نلف بالخيط حوالين الحلقة كده كده.
نحاول طبعا ندخل ما ندخلش في قلب الخيط نفسه عشان بيبقى صعب، مش بسهولة بيطلع. وهكذا هنفضل ندخل ونطلع كده لغاية ما بنخلص. دي الفكرة دي، ان احنا هنبتدي نلف الخيط حوالين الحلقة وندخل كده لحد ما بنخلص، وبنعمل الناحية التانية بنفس الشكل. انا هخلص وارجع نشوف مع بعض. انا كده خلاص ركبت ايد الشنطة كده زي ما احنا شايفين، وادي الناحية التانية. كل اللي هنعمله دلوقتي ان احنا هنركب البطانة. هنجيب ايه بقى؟ ادي الدايرة اللي احنا كنا عاملينها البطانة. طبعا الخيط يكون من نفس لون البطانة. طبعا انا ادي البطانة الدايرة قفلتها كده، وعملت لها طبعا جيب من جوه. حابة اوريه لكم كده بس يا رب يكون واضح اهو. عامله جيب للشنطة بحيث مثلا حابين نحط المفاتيح الموبايل، يعني بحيث حاجة مثلا لو نحط الموبايل المفاتيح ما تخدشوش او تبوظ الشاشة او كده. يعني انا بحب اعمل جيب دايما في البطانة. تعالوا كده هنشوف هنركبها ازاي. وادي طبعا السوستة. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انت هتشوفي ادي الجيب كده هندخلها كده. هتشوفي انت حابة الجيب بقى يبقى من الناحية دي من الناحية دي زي ما تحبي كده. شوفي هتظبطيها ازاي. انا هنا كده هجيب السوستة بفتحها طبعا. بفتح كده الجزء ده كده. هجيب الدبوس اي دبوس عادي كده. الفكرة ازاي انا هدخل السوستة كده. السوستة الاول طبعا اخر حاجة بنركبها هي البطانة. لازم نركب الحلقات الاول. عايزة اقول ان الشنطة دي اخدت كمية خيط 600 جرام بالدراع بكله. بصوا كده بركب كده. هنا عايزة اثبت هنا الحاجات دي كده طرفها بالدبوس هنا كده، او خلينا نثبت بالبتاع ده كده. احنا ثبتنا البداية كده بدبوس. بنجيب الإبرة. كل اللي بنعمله بنعمل ايه؟ السوستة بتبقى هنا كده كده. طبعا احنا ممكن نخيط السوستة وبعدين نرجع نخيط عليها البطانة. ده بيدي يعني بتبقى الشنطة متماسكة اكتر. بس انا هعمل ايه بقى؟ هجيب البطانة كده ونتني جزء كده من طرف البطانة كده، وبنبتدي نخيط. بص كده كده بنجيب الإبرة وهنبتدي خلينا ادخل بالإبرة من ورا كده. طبعا انا باجي اخيط كده الخياطة السحرية. بدخل كده يا رب يكون واضح. بدخل كده. طبعا انا بدخل جوه الخيط. ما بنطلعش بالإبرة من بره هنا، لأ. بندخل في قلب الخيط كده وبنطلع كده. يبقى احنا بنخلي اللي في النص السوستة. ادي البطانة، ادي السوستة، ادي الشنطة. بتبقى كده في النص السوستة. وبنبتدي نتني شوية من البطانة وبنبتدي نخيط وندخل في قلب الخيط كده من تحت وبنطلع. هنخلص لحد الاخر البطانة كده بنفس الشكل وهنرجع. احنا كده خلاص ركبنا السوستة وده كان كده شكلها النهائي. عايزه اقول لكم ان انا غيرت اللون بتاع الخيط، خليته نفس لون الشنطه عشان في احتمال ولو بسيط انه اللون يبان. فحبيت خليته يبقى نفس لون الشنطه كده. احنا كده خلصنا خلاص. كده ركبنا السوستة وادي الشكل النهائي للشنطه. يا رب الفكره تكون وضحت. طبعا احنا ممكن نعمل ايد الشنطه
ممكن نركب سلسلة. اكتبوا لي رأيكم في التعليقات، تفضلوا ايد الشنطة تبقى كروشيه ولا سلسلة، وايه رأيكم في لون الشنطة. طبعا زي ما قلنا ان هي اخدت 600 جرام خيط. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش لايك للفيديو واشتراك في القناة، ومستنية رأيكم في التعليقات. تكتبوا لي ايه رأيكم في لون الشنطة، وتكتبوا لي تفضلوا ايد الشنطة تبقى كروشيه ولا سلسلة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.